أعزائي المستمعين، أسعد الله أوقاتكم في بودكاست المسافر العربي للشعر باللغة العربية. سأقرأ لكم اليوم قصيدة بعنوان أحمد العربي أو أحمد الزعتر، وهذه قصيدة يعني حوالي 18 دقيقة. أرجو أن تستمتعوا فيها، وقد قمت بتسجيلها عدة مرات وأمل أن تكون هذه المرة أفضل وأنسب. ليدين من حجر وزعتر. هذا النشيد لأحمد المنسي بين فراشتين. مضت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخباتني. نازلا من نحلة الجرح القديم إلى تفاصيل البلاد، وكانت السنة انفصال البحر عن مدن الرماد، وكنت وحدي ثم وحدي. يا وحدي وأحمد. كان اغتراب البحر بين رصاصتين مخيما ينمو وينجب زعترا ومقاتلين، وساعدا يشتد في النسيان، ذاكرة تجيء من القطارات التي تمضي، وأرصفة بلا مستقبلين وياسمين. كان اكتشاف الذات في العربات أو في المشهد البحري، في ليل الزنازين الشقيقة، في العلاقات السريعة والسؤال عن الحقيقة، في كل شيء كان أحمد يلتقي بنقيضه. 20 عاما كان يسأل، 20 عاما كان يرحل، 20 عاما لم تلده أمه إلا دقائق في إناء الموز وانسحبت. يريد هوية فيصاب بالبركان. سافرت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني. أنا أحمد العربي، أنا الرصاص البرتقال الذكريات. وجدت نفسي قرب نفسي فابتعدت عن الندى والمشهد البحري. تل الزعتر الخيمة، وأنا البلاد وقد أتت وتقمصتني، وأنا الذهاب المستمر إلى البلاد. وجدت نفسي ملء نفسي. راح أحمد يلتقي بضلوعه ويديه، كان الخطوة النجمة، ومن المحيط إلى الخليج، من الخليج إلى المحيط، كانوا يعدون الرماحة، وأحمد العربي يصعد كي يرى حيفا ويقفز. أحمد الآن الرهينة تركت شوارعها المدينة وأتت إليه لتقتله. ومن الخليج إلى المحيط، ومن المحيط إلى الخليج، كانوا يعدون الجنازة وانتخاب المقصلة. أنا أحمد العربي فليأتي الحصار، جسدي هو الأسوار فليأتي الحصار، وأنا حدود النار فليأتي الحصار، وأنا أحاصركم أحاصركم، وصدري كل وصدري باب كل الناس فليأتي الحصار. لم تأتي أغنيتي لترسم أحمد الكحلي في الخندق، الذكريات وراء ظهري، وهو يوم الشمس والزنبق. يا أيها الولد الموزغ بين نافذتين، لا تتبادلان رسائلي، قاوم، إن التشابه للرمال وأنت للأزرق. وأعد
أضلاعي فيهرب من يدي بردا، وتتركني ضفاف النيل مبتعدة، وأبحث عن حدود أصابعي فأرى العواصم كلها زبدة، وأحمد يفرك الساعات في الخندق. لم تأتي أغنيتي لترسم أحمد المحروق بالأزرق، هو أحمد الكوني في هذا الصفيح الضيق المتمزق الحالم، وهو الرصاص البرتقالي البنفسجة الرصاصية، وهو اندلاع ظهيرة حاسم. في يوم حرية، يا أيها الولد المكرس للندى قاوم، يا أيها البلد المسدس في دمي قاوم. الآن أكمل فيك أغنيتي وأذهب في حصارك، والآن أكمل فيك أسئلتي وأولد من غبارك، فاذهب إلى قلبي تجد شعبي شعوبا في انفجارك. سائرا بين التفاصيل اتكأت على مياه فانكسرت، أكلما نهدت سفرجلة نسيت حدود قلبي، والتجأت إلى حصار كي أحدد قامتي يا أحمد العربي. لم يكذب علي الحب، لكن كلما جاء المساء امتصني جرس بعيد، والتجأت إلى نزيفي كي أحدد صورتي يا أحمد العربي. لم أغسل دمي من خبز أعدائي، ولكن كلما مرت خطاي على طريق فرت الطريق البعيد والقريبة، كلما آخيت عاصمة رمتني بالحقيبة، فالتجأت إلى رصيف الحلم والأشعار. كم أمشي إلى حلمي فتسبقني الخناجر، آه من حلمي ومن روما. جميل أنت في المنفى، قتيل أنت في روما. وحيفا من هنا بدأت، وأحمد سلم الكرمل وبسملة الندى والزعتر البلدي والمنزل. لا تسرقوه من السنون، لا تأخذوه من الندى، كتبت مراثيها العيون وتركت قلبي للصدى. لا تسرقوه من الأبد وتبعثروه على الصليب، فهو الخريطة والجسد وهو اشتعال العندليب. لا تأخذوه من الحمام، لا ترسلوه إلى الوظيفة، لا ترسموا دمه وسام، فهو البنفسج في قذيفة. صاعدا نحو التئام الحلم تتخذ التفاصيل الرديئة شكلكم مثرى، وتنفصل البلاد عن المكاتب والخيول عن الحقائب. للحصى عرق أقبل صمت هذا الملح، أعطي خطبة الليمون للليمون، أوقد شمعتي من جرحي المفتوح للأزهار والسمك المجفف. للحصى عرق ومرآة، وللحطاب قلب يمامة. أنساك أحيانا لينساني رجال الأمن، يا امرأة الجميلة تقطعين القلب والبصل، يا امرأة الجميلة تقطعين القلب والبصل الطري، وتذهبين إلى البنفسج فاذكريني قبل أن أنسى يدي. وصاعدا نحو التئام الحلم، وصاعدا نحو التئام الحلم، تنكمش المقاعد تحت أشجاري وظلك، يختفي المتسلقون على جراحك كالدباب الموسمي، ويختفي المتفرجون على جراحك، فاذكريني قبل أن أنسى يدي. وللفراشات اجتهادي والصخور رسائلي في الأرض، لا طروادة بيتي
ولامسادة وقتي، وأصعد من جفاف الخبز والماء المصادر، من حصان ضاع في درب المطار، ومن هواء البحر أصعد، من شظايا أدمنت جسدي، وأصعد من عيون القادمين إلى غروب السهل، أصعد من صناديق الخضار وقوة الأشياء أصعد، أنتمي لسماء الأولى وللفقراء في كل الأزقة، ينشدون الصامدون والصامدون والصامدون، كان المخيم جسم أحمد، كانت دمشق جفون أحمد، كان الحجاز ظلال أحمد، صار الحصار مرور أحمد فوق أفئدة الملايين الأسيرة، صار الحصار هجوم أحمد والبحر طلقته الأخيرة، يا خضر كل الريح، يا أسبوع سكر، يا اسم العيون ويا رخام الصدى، يا أحمد المولود من حجر وزعتر، ستقول لا، ستقول لا، جلدي عباءة كل فلاح سيأتي من حقول التبخ كي يلغي العواصم وتقول لا، جسدي بيان القادمين من الصناعات الخفيفة والتردد والملاحم نحو اقتحام المرحلة وتقول لا، ويدي تحيات الزهور وقنبلة مرفوعة كالواجب اليومي ضد المرحلة وتقول لا، يا أيها الجسد المدرج بالسفوح وبالشموس المقبلة وتقول لا، يا أيها الجسد الذي يتزوج الأمواج فوق المقصلة وتقول لا وتقول لا وتقول لا، وتموت قرب دمي وتحيا في الطحين، ونزور صمتك حين تطلبنا يداك وحين تشعلنا اليراعة، مشت الخيول على العصافير الصغيرة فابتكرنا الياسمين، ليغيب وجه الموت عن كلماتنا، فذهب بعيدا في الغمام وفي الزراعة، لا وقت للمنفى وأغنيتي، سيجرفنا زحام الموت، فاذهب في الرخام لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين، واذهب إلى دمك المهيئ لانتشارك، واذهب إلى دم الموحد في حصارك، لا وقت للمنفى، لا وقت للمنفى وللصور الجميلة فوق جدران الشوارع والجنائز والتمني، كتبت مراثيها الطيور وشردتني، ورمت معاطفها الحقول وجمعتني، فذهب بعيدا في دمي وذهب بعيدا في الطحين لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين، يا أحمد اليومي، يا اسم الباحثين عن الندى وبساطة الأسماء، يا اسم البرتقالة، يا أحمد العادي، كيف محوت هذا الفارق اللفظي بين الصخر والتفاح، بين البندقية والغزالة، لا لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى نهايات العواصم، فأذهب عميقا في دمي، أذهب براعم وأذهب عميقا في دمي، أذهب خواتم وأذهب عميقا في دمي، أذهب سلالم، يا أحمد العربي قاوم قاوم، لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى رصيف الخبز والأمواج، تلك مساحتي ومساحة الوطن الملازم، موت أمام الحلم أو حلم يموت على الشعار، فاذهب عميقا في دمي واذهب عميقا في الطحين لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين، ولهن حناءات الخريف. له وصايا البرتقال، له القصائد في النزيف،
له تجاعيد الجبال، له الهتاف، له الزفاف، له المجلات الملونة، المراث المطمئنة، ملصقات الحائط، العلم، التقدم، فرقة الإنشاد، مرسوم الحداد، وكل شيء، كل شيء، كل شيء. حين يعلن وجهه للذاهبين إلى ملامح وجهه: يا أحمد المجهول، كيف سكنتنا 20 عاما واختفيت؟ فظل وجهك غامضا مثل الظهيرة. يا أحمد السري، مثل النار والغابات، أشهر وجهك الشعبي فينا، واقرأ وصيتك الأخيرة. يا أيها المتفرجون، تناثروا في الصمت وابتعدوا قليلا عنه كي تجدوه فيكم حنطة ويدين عاريتين، وابتعدوا قليلا عنه كي يتلو وصيته على الموتى إذا ماتوا، وكي يرمي ملامحه على الأحياء إن عاشوا. أخي أحمد، وأنت العبد والمعبود والمعبد، متى تشهد؟ متى تشهد؟ متى تشهد؟ شكرا لاستماعكم للمسافر العربي. كانت هذه الحلقة قصيدة أحمد الزعتر أو أحمد العربي، قصيدة كتبها الشاعر الفلسطيني محمود درويش بصوت محمد بدر. أرجو أن تنال إعجابكم. الرجاء التواصل معي عبر السوشيال ميديا أو اكتب لي على thearabiantraveler@gmail.com. إلى اللقاء.